السلام عليكم، معاكم مصطفى اشرف. وزي ما وعدتكم الفيديو اللي فات بريفيو مفصل عن سامسونج نوت فان اديشن. الموبايل ده تقريبا اخر موبايل من سامسونج بيجي بالابعاد القديمه للشاشه والهوم بوتن، فلو انت بتحب الديزاين القديم من سامسونج الموبايل ده هيكون اختيارك. من غير رغي كتير خلونا نبدا، ومع اول حاجه بتشدك في الجهاز وهي التصميم. الموبايل بيجي بوزن 167 جرام وبطول 153.5 ملم وعرض 73.9 ملم، وبيجي بسمك مش كبير وهو 7.9 ملم، والموبايل محاط من الامام والخلف بطبقه حمايه كورنينج جلاس 5، واللي هيوفر لك حمايه اكيده من الصدمات الخفيفه، وبيجي باطار معدني من الجوانب، وده اللي بيخلي مسكه الجهاز مريحه جدا، خاصه ان في انحناء شبه متساوي في الظهر والشاشه. لو بصينا على واجهة الجهاز من قدام فهنلاقي كاميرا صغيرة لاكتشاف بصمة العين، وبعد كده هنلاقي الكاميرا الأمامية، وبعديها السماعات بتاعة المكالمات، وبعد كده هنلاقي مستشعر الضوء أو الاقتراب، وبعديه مصباح LED لاكتشاف بصمة العين، وبعد كده هنلاقي لمبة الإشعارات. لو بصينا على ظهر الجهاز فهنلاقي الكاميرا الخلفية ومستشعر نبضات القلب، وفوق المستشعر هنلاقي الفلاش. لو بصينا على اليمين الجهاز هنلاقي زرار الباور، وعلى اليسار موجود زرار رفع وخفض الصوت، ومن اعلى هنلاقي الميكروفون الاضافي للنويز كانسليشن وفتحة السيم كارد. والموبايل هنا بيدعم تركيب شريحتين من نوع نانو سيم او شريحة وكارت ميموري لحد 256 جيجا بايت، واللي كنت اتمنى انه يبقى ليه منفذ اضافي خاص بيه. لو بصينا اسفل الجهاز على اليمين هنلاقي مدخل اس بن، وبعديها هنلاقي السبيكر ثم المايك الاساسي، بعديها هنلاقي منفذ الشحن USB تايب سي، واخيرا هنلاقي منفذ السماعات 3.5 ملم، واللي سامسونج ما زالت متمسكة بيه في جميع اصداراتها. هننتقل بعد كده للشاشة، والموبايل هنا بيجي بشاشة سوبر أموليد بحجم 5.7 إنش وبريزوليوشن كواد HD 1440 في 2560، وبتيجي بالأبعاد القديمة 16:9 وبكثافة بكسلات 515 بكسل بير إنش. سطوع الشاشة هنا ممتاز جدا تحت أشعة الشمس وما واجهتش فيه أي مشكلة. استحواذ الشاشة هنا بيجي بنسبة 79%، ودي نسبة كويسة جدا لو قارنتها بالأبعاد القديمة. الميزة الجميلة هنا في الشاشة انها بتدعم خاصية ال HDR10، ودي حاجة ممتازة جدا، ومش هتحس بالفرق غير لما تتفرج على فيديو بتقنية ال HDR وفيديو من غيرها. تشبع الالوان هنا ممتاز، وكمان الشاشة بتيجي بإيدج، ولكن الانحناء هنا قليل جدا، فمش هيسبب لك اي مشكلة زي مثلا اللمسات الغلط في التاتش اللي كانت في ال S7 Edge. وكمان في ميزة ظريفة جدا وهي الإضاءة الجانبية للشاشة، ودي بتظهر مع الإشعارات وعبارة عن إطار مستطيل بيظهر حوالين الشاشة، ودي ميزة كويسة جدا خاصة لو بتتفرج على فيديو مثلا مش هتلاقي أي إشعار يقطعك ويظهر لك فوق الفيديو. وما تنساش آخر ميزة وهي ال Always On Display، واللي هتخليك تشوف الإشعارات والوقت والشاشة مطفية. ننتقل بعد كده للأداء والمعالج. الموبايل بيجي بمعالج إكسينوس 8890 أوكتا كور وبجي بي يو مالي T880 الاصدار الثاني عشر، واداء الجهاز في الالعاب كان ممتاز. جربت عليه اتقل الالعاب زي لعبه بابجي واشتغلت على الجرافيك المتوسط بدون اي تقطيع او تسقيط فريمات. ومع المعالج ده مش هتلاقي اي مشكله في تشغيل كل التطبيقات، وكمان التنقل بينهم بيكون بسلاسه كبيره جدا، خاصه انه بيجي مع 4 جيجا بايت رام و64 جيجا بايت سعه تخزين. ومع ان الرامات بتعتبر مش كبيره في سنه 2019 واللي شفنا فيها موبايلات برام 12 جيجا، ولكن موبايل بالسعر ده فامكانياته بجد ممتازه. نيجي بعد كده للحاجة اللي بتميز الموبايل وهي الكاميرا. والكاميرا الخلفية هنا بتيجي بدقة 12 ميجا بكسل بفتحة عدسة f1.7 ومع تقنية الدول بكسل، وبتدعم الاوتو HDR او الهاي دايناميك رينج. والكاميرا الأمامية بتيجي بدقة 5 ميجا بكسل وايضا بتدعم الاوتو HDR. وتجربة اخذ صور بالموبايل ده كانت ممتازة، الصور طالعة شارب جدا والالوان هنا بجد خرافية. ودي بعض الصور المصورة بالكاميرا الخلفية هتظهر قدامكم دلوقتي. ما تنساش ان الكاميرا بتدعم تصوير الفيديو لحد دقة ال 4K 30 فريم في الثانية ولمدة 10 دقايق، وخاصية الاوتو فوكس هنا سريعة جدا. وكمان مع المثبت البصري اللي هنا الموبايل بيخرج فيديوهات ممتازة جدا. تحب السلو موشن فالكاميرا بتدعم تصوير فيديوهات بدقة 720p و240 اطار في الثانية. متهيألي كفاية كده كلام عن الكاميرا، وننتقل بعد كده للصوت. والموبايل للأسف بيجي بسماعة مونو واللي الصوت فيها كان نقي جدا بس مش عالي،
وكمان السماعة سهل جدا انك تكتمها لو ايدك جت عليها بالغلط، بس ما زلت بقول ان صوتها نقي جدا، طبقات الصوت فيها بتبان بوضوح، وده مقطع صوتي بيبين الى حد ما صوت السماعة. ومن فوق الشاشة بتيجي سماعة المكالمات واللي ما قابلتش فيها اي مشكلة، وكان صوتها عالي ونقي جدا. نيجي للميكروفون، والموبايل هنا مزود بمايك اضافي عازل الضجيج، وده هيخلي صوتك واضح جدا للي بيسمعه. نيجي للحاجة الاهم وهي البطارية هنا بتيجي بسعة 3200 ملي ام. سعة البطارية مش كبيرة، ولكن استخدام البطارية هنا مع السوفت وير مميز جدا، فانت لو استخدامك خفيف ممكن تكمل معاك لاخر اليوم، ولكن لو استخدامك تقيل وخاصة للالعاب فهتضطر تشحن الموبايل في نص اليوم، وده طبعا مش مشكلة مع اليو اس بي تايب سي والشاحن السريع اللي تقريبا بيشحن البطارية من 0 ل 100 في ساعة و40 دقيقة. والبطارية هنا قعدت معايا سكرين اون تايم لحد 5 ساعات، وممكن تزيد كمان مع التحديث الجديد للاندرويد، فالبطارية مش هتكون عائق بالنسبة لك انك تشتري الموبايل ده. نيجي لاخر حاجة وهي المميزات الموجودة في الجهاز. من ضمن مميزات سلسلة النوت انه بيجي معاها الاس بن، ولكن الاس بن في الموبايل ده اتطور بشكل كبير جدا عن الاصدارات السابقة زي النوت 5 والنوت 4. زي مثلا القلم تقدر تاخد بيه مقطع لمدة 15 ثانية من اي فيديو وتحوله لصورة جيف، وكمان بيدعم اللايف مسج، ودي انك بتكتب اي رسالة بالقلم وبيحولها لجيف. وكمان بيدعم السكرين اوف ميمو، او انك تقدر تطلع القلم في اي وقت وتكتب ملاحظه والشاشه مطفيه، ومجرد ما ترجع القلم مكانه الملاحظه تتحفظ تلقائيا، مع خاصيه ممكن تكون مهمه لبعض الناس خاصه ضعاف البصر، واللي هي الزوم او تكبير اي شيء في الشاشه بمجرد تمرير القلم عليها. ومن ضمن المميزات ان الموبايل بيجي بشهاده IP68 حمايه ضد المياه والغبار لمده نص ساعه والعمق 1.5 متر، وكمان القلم بيجي مقاوم للماء واللي ممكن تتعامل مع كل حاجة في الجهاز بدون اي مشاكل. ولكن خلي بالكم ان المقاومة دي للمياه العذبة بس، يعني ما تنزلش بيه البحر وتقول لي اصور الشعاب المرجانية لا كده يبوظ. وكمان جربت السماعات في المية وكانت شغالة تمام، ولكن كانت مكتومة شوية بعد ما طلعت الجهاز، وده امر طبيعي جدا وبترجع تشتغل تاني زي الاول. نيجي بقى لمميزات الحماية. فالموبايل بيدعم بصمة الأصابع واللي كانت سريعة جدا، وكمان بيدعم مسح قزحية العين أو الأيرس سكانر، وتقريبا كان في نفس سرعة البصمة وممكن كان أسرع كمان. مواجهتش أي مشكلة معاه سواء مع لبس نظارات أو حتى في الأماكن المظلمة تماما، كان بيشتغل بنفس كفاءته. نيجي لآخر حاجة وهي السوفت وير. الموبايل بيجي بأندرويد أوريو 8.0، وبالفعل نزل له تحديث أندرويد 9.0 واللي خلى تجربة الاستخدام أكثر من رائعة. ومن ضمن مميزات السوفت وير مساعد البيكسبي، ولكن هنا ما بيدعمش الصوت او الصوره. تلخيصا لكل ده في رايي، لو عايز تجيب موبايل في امكانيات النوت 8 وبسعر اقل منه بكتير ومش فارق معاك الكاميرا، فاشتري الموبايل ده واللي تقريبا فيه معظم المواصفات اللي اي شخص عادي محتاجها. وبكده نكون وصلنا لنهايه الفيديو. شكرا عشان شفت الفيديو للاخر، متنساش تدعمني باللايك والشير وطبعا اشتراك. اشوفكم في الفيديو الجاي، سلام.